يا بسم الله، السلام عليكم l'équipe. دائما مع جابوني اللي هو عملاق البلاستيك. جيناكم اليوم البلعله كما راكم تشوفوا، عدنا نطلقوا les vidéos اللي خاطركش les lives عادوا يسينياليهم منا. كاينين الناس مرضى راهم يسينياليو فينا. نقول لكم الامهات المحظوظات لازم تركزوا معنا بالبزاف، ركزوا معنا بالبزاف. صحة عيدكم وكل عام ان شاء الله تعيدوا بالصحة والهنا. نقول لكم الى كل ام جزائرية راهي معنا لهنا، نقول لها صحة عيدك اللي هو بمناسبة 8 مارس اللي هو عيد المرأة. نبداو، جيناكم من لهنا تولي عملاق، جبنا لكم حوايج في الشبوب ورايحين نصولديو لكم des affaires في الشبوب ثاني. كاين ال tapis هذا فيه قدا فيه اللوزيه، هذا قدا فيه، قدا فيه، قدا فيه متر 22 على متر و60. هذا original يتغسل وفيه كيما نقولوا l'antidérapage، تلقاه كيما نقولوا حنا antidérapage. هذا راه solde، قدا راح نصولديوه، هو كان يدير 300 نقلبوه ب 200,000، بقاو ثلاث حبات. هذو بمناسبة عيد المرأة راهو ب 200,000، solde هبال، solde رعدة. نزيدو نروحو لحاجة خلاف، ال pétrin بومان اللي هي 1200 واط فيها 3 fouets، هذه راهي متوفرة في بالعلى دير 3 ملايين و500. pétrin ثاني la marque ميتي سمارت 1300 واط 6.5 لتر، 6.5 لتر، فيها رحايه تاع اللحم، طاس تاع الجي. هذه ثاني راهي solde هبال، solde رعده 2,7 ملايين. هذه سومه هبال، سومه رعده. نزيدو نروحو حاجة خلاف، كاينه ال panineuse فيها 1400 واط، طيب ودير الخطوط، الخطوط كيما تاع برا، وزايد au même temps فيها thermostat déclencher، كل ما تسخن تطفى وحدها. هذه دير 580 وكاينه ب 590، كاين deux modèles. وكاينه الصغيرونه هذه ثاني بصح تتحل كيما نقولوا حنا 180 درجه، هذه السعر تاعها راهم يقولوا 650. طيب ودير الخطوط ثاني نفس الشيء، هذه فيها 5 لترات. تزيدوا نروحوا لهذه 1000 واط كما راكم تشوفوا طابونه، هذه طيب les crêpes و même temps طيب مانيش عارف انا البغرير، الغريف، الكسرة، مانيش عارف، ما نعرفش غير منك مدام. هذه الحوايج والحرارة راح تكون كما نقولوا احنا راهي تكون متساويه، يعني ما كانش ديري ثقاله ولا ما تستعمليهاش نهائيا. السعر تاعها كدا راهم يقولوا 480. نزيدوا نروحوا لهذا فيه four و même temps يطيب القهوة و même temps راه يقول لك من الفوق مقلة، يعني four ويقلي و même temps يطيب القهوه. السعر تاعو 1150. نزيدوا نروحوا الفوق، عندنا four tourne-broche و même temps deux plats، في نفس الوقت فيه ventilo، يعني راهو جد عملي. في ال 38 ما فيش ال ventilo، في ال 46 فيه ال ventilo. هذا السعر تاعو يدير 950 وهذا السعر تاعو يدير 1150، 1250. توصيل متوفر 58 ولايه. نزيدوا نروحوا نلقاو هنا l'équipe راهي ناشطة ربي يبارك لهنا كيما راكم تشوفوا فيه les boîtes cristal. نزيدوا نروحوا هكذا نلقاو les services، يعني كيما نقولوا حنا كي تجي المحل بالله لا مادام راح تتقلشي، رايحة تتقلشي. عندك زيت كيما نقولوا حنا البيدون تاع الدقيق باه تخبي فيه الدقيق ما يفسدلكش. هذو تاع الامهات المحظوظات، الامهات الغير محظوظات راه ما يعرفوش العملاق، راهم يعرفوا غير صحاب الماكياج وكذا ومن ومن هي وصحاب القش. المهم الامهات المحظوظات راهم يعرفوا غير العملاق. راكم تشوفوا في جديد كل يوم جديد، كل 5 دقائق 10 دقائق جديد، كل 10 دقائق 5 دقائق جديد. ارحي اللوزه مادام كثروا لنا ال partage. la vidéo هذا نتمناه يطلع ل 58 ولايه. تحياتنا، السلام عليكم.